بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يعني النهاردة ذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ذكرى عظيمة بنتعلم منها كل شيء جميل في دنيتنا قبل ما نفتكر كل شيء جميل في ديننا يعني. آه، ف وانا في الكورس كنت قلت لهم الكورس اللي فات. قلت لهم اول آية نزلت في القرآن هي اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ف يعني دي أول آيات كريمة من الذكر الحكيم تنزل للدنيا. فلما تخص قيمة القراءة وقيمة العلم و... و... وإن المولى عز وجل علمنا ما لم نكن نعلم وعلم بالقلم، يعني أعتقد ما فيش معاني أجل ولا أهم من كده، بتؤكد على دور العلم والتعليم والعملية التعليمية عموما في كل المجالات في الحقيقة. هو الواحد كل يوم بيتعلم. ف ديت كانت من الحاجات اللي أنا حتى ذكرتها في الكورس. وكان على هامش الذكرى دي إن وأنا بشرح الباثولوجي لاحظت إن في بعض الناس ما كانوش انترستد وما كانش عاجبهم الباثولوجي عموما. فقلت لهم لا، دي قيمة علمية وشيء مهم جدا في تخصصنا، فلازم على الأقل نكون ملمين بيه ومدركين بأبعاده. مش لازم إن احنا نكون يعني متقنين تمام الإتقان، بس نكون عارفين. ومن هذا المنطلق كمان بنرجع للنيل بقى. نرجع للنيل اللي هو بيفلت وبيقع من ناس كتير جدا، وما عندناش يعني مش المايند سيت بتاعنا ما فيش غير الاونيكو مايكوزس، واي حاجه في النيل هو اونيكو مايكوزس. طبعا ده كلام مش صحيح، احنا لازم نكون متعمقين اكتر وشطار اكتر وعارفين كل حاجه. طيب، فدلوقتي الضافر بيبعت لحضرتك رسائل، وكنت وانا بشرح لهم كمان بقول لهم رسائل البحر، يعني زي الرسائل اللي بتجيلك من البحر كده. ورقه محطوطه في قاروره ومقفوله. فلازم تفهم لغه النيل علشان نعرف نترجمها على هيئه امراض والبحث عن الامراض. طيب، هي دي فكره الموضوع. طيب، النيل ساينس انا ما اقصدش النيل اللي هو النيل بليت. احنا لما بنيجي نكزامن النيل اباريتس از هول بنبص على النيل بليت، بنبص على النيل فولد، بنبص على الهايبونيكيوم، بنبص على البلب، بنبص على كل ده. وبنبدأ نعلق على الآتي. الناس اللي بتفتح كاميرات يا جماعة رجاء، بنعلق على السيرفس، على السايز، على الكالر، وعلى الشيب. يبقى أي ديفو أو أي ديفكت في حاجة من الحاجات دي هتطلع لي مجموعة من الساينز، وبناء على الساينز دي هنبدأ نوصفها زي ما بوصف الساينز الجلد. أنا عندي بابيول، عندي بليك، عندي فيزيكل، بنبدأ نوصف كده زي كده ونرتب الوصف ده جنب بعضه عشان نطلع بالتشخيص. أول حاجة من أمراض السيرفس، يعني لو في ديفكت في السيرفس بتاع النيل بليت، هو البوز لاين. البوز لاين هو ديفكت نقدر نقول هوريزونتال في النيل بليت. ودايما بشبهها ان النيل بليت، النيل ماتريكس هنا عامل زي المكنه اللي بتصنع القماش. لو عندك مكنه بتصنع قماش وفي سير قماش او في خط انتاج طالع منها، فالمكنه هنا اللي هو النيل ماتريكس كده، واللي طالع ده النيل بليت. لو النيل ماتريكس ده شغال، هو بيدانه شغال كل يوم زي ما اتفقنا، كل لحظه كل ساعه، ملوش سايكل معينه يشتغل فيها بقوة وسايكل يشتغل فيها بضعف. في أغلب الأحوال هو بيشتغل بشكل متوازي وثابت طول الوقت. طيب، فبالتالي القماشة اللي طالعة دي أو النيل بليت اللي طالع ده المفروض الثيكنس والسيرفس وكله بشكل متوازي طول الوقت. لو المكنة دي جت عطلت لحظيا أو وقفت عن النمو، يبقى النيل بليت وهو طالع هيحصل فيه ديفكت عرضي
او هوريزونتال، او زي ما بنقول كده عيب في القماش. يعني حتى الراجل القماش لو لقى عيب طولي يقول لك ده كان عيب في المكنه اثناء التصنيع، صح؟ احنا بنسمع كده. طيب ايه اللي هيعمل ده؟ حاجه قويه جدا اثرت على النيل ماتريكس اللي هي الهايلي بروليفريتنج سيلز دي، ان هي تتوقف لحظيا، بضعه ايام، بضعه ساعات، بضعه ساعات عن العمل والانكثار او التكاثر او الانقسام الخلوي. فبالتالي تلاقي النيل بليت ظهر فيه الديفكت بعد فتره، بعد ما النيل بليت ايه يظهر للعين المجرده. يعني نقدر نقول بعد شهرين، بعد 3، بعد شهر ونص، هيكون عدى مرحله اللونيولا كده وبدا يبقى نيل بليت بجد، والاقي الديفكت ظهر فيه. يا ترى الحته دي مفهومه؟ مهم جدا تفهم البوز لاين دي جت ازاي. وبناء عليه البوز لاين لما بشوفه فأنا أتوقع إن هذا المريض مر بمشكلة من شهرين أو 3. البوز لاين ده الشكل المصغر اللي هو القطع العرضي أو الهوريزونتال في النيل بليت سيرفيس. طيب لو القطع ده شديد قوي أو التوقف عن النمو في النيل ماتريكس اللي بيطلع ده كان شديد لدرجة إن القطع كان عنيف، فالنيل بليت القديم هيبتدي يبقى مفصول عن نيل بليت طالع جديد وراه. والحكاية دي بنسميها اونيكو ماديسيس. فأنا مشبهها هنا بالأهرامات، الهرم الصغير اللي هو البوز لاين. لو الموضوع نقدر نقول مور كاتاستروفيك، او يعني مور اوبفيوس، او الانسلت اللي اتوجهت للنيل ماتريكس اقوى واعنف، فهيبقى الوضع اونيكوماديسيس. ودي صوره حاله اونيكوماديسيس وبنشوفها كتير في البيدياتريكس. وانت هنا بص، يعني الولد ضوافره كلها تقريبا هتخلع اهي، ده ضافر قديم هيقع وده ضافر قديم هيقع، وده نفس الموضوع، وطالع تحت منه لامينه جديده من النيل بليت. وبناء عليه احنا تصرفنا في الحاله دي علاجيا بنري اشور الكير جيفر سواء المذر او الفاذر، ونقول له معلش ده تسميع الضافر مسمع لحاجه سابقه او لانسلت سابقه حدثت يعني خلال شهرين 3. واغلب الاحوال يقول لك فعلا الولد من شهرين جاله دور برد شديد، جاله لا قدر الله كورونا. بنشوفها على فكره كتير اليومين دول الحكايه دي. طب يا ترى الشكل العام عامل ازاي؟ اهو يعني بيحصل ديتاتشمنت للاولد نيل بليت وبيطلع نيل بليت جديد تحت منه، زي الصوره دي انا جايبها لكم بالمنظار. وبتبدا تلاقي بقى ايه فورين بوديز بين التو نيلز باينه قوي اهي، وحاجات كتير ودبرز وكده. احنا بنري اشور وما تحاولش تشيل النيل بليت القديم، سيبه يقع بالايه بالتكاثر الخلوي، وان النيل بليت الجديد هيطلع تحت منه وخلاص. مفيش داعي لاي سيرجيكال انترفنشن يعني. طيب ايه اسباب ده؟ ممكن البارونيكيا والتروما يعملوا كده، بالذات ان البارونيكيا هنا بتاثر على الايه، على ان الماتريكس، بالذات الكرونيك بارونيكيا. لكن اغلب الحاجات اللي بنشوفها في الحقيقه هي الفيرال إلنس دي، وممكن بعض الدراجز، وممكن الهاي فيفر زي ما انا قلت لحضراتكم. يعني الاسباب دي هي الاسباب الغالبه وهي اللي لازم تبقى في بالك. لكن كون التروما او البارونيكيا يعملوا ده فده وارد، بس مش ده الاشهر ومش ده اللي بنشوفه، وبيبقى فيه other deformities او other signs. طيب ايه هي الادويه اللي ممكن تاثر على النيل بليد جروس؟ مهم جدا تقدر تعرفها، مهم جدا. في هنا معظم الادويه دي بتاثر، بس يمكن الريتينويدز ذات اهميه خاصه ان احنا بنكتبها تقريبا كل يوم. فالنيل بليت بيتاثر، معدل نمو النيل بليت بالريتينويدز عموما. علشان كده مريض الاكني لما يكون واخد ايزوتريتينوين، من احد شكواه الشهيره يقول لك انا شعري نشف، وده حقيقي، والنيل بليت يا دكتور الضوافر اتكسرت او ضعفت، وده برضو احيانا بيكون حقيقي. وفي ادويه تانية زي الكولشيسين والسالفونامايدز والدابسون نبقى عارفينها بس. طيب يبقى شايف انت الهوريزونتال جروفنج ده دوت اللي احنا بنسميه البوز لاين، ولو تطور الامر بيبقى الايه الاونيكوماديسيس. طب لو الجروف ده مش هوريزونتال بالشكل ده،
مش حز عرضي في نمو النيل بليت وبقى افقي بالمنظر ده، او عفوا فيرتيكال كده او لونجيتيودينال. يا ترى ايه الاسباب اللي ممكن تعمل لي حاجات بالطول بالشكل ده؟ خلي بالك ساعات بنشوف ده فيسيولوجيكال مع الالدر بيبل او مع التقدم في العمر، لكن في حاجات تانية وامراض تانية مميزة لهذا الامر. على رأسها الدريير واللايكن، بنشوف فيهم القصص دي خصوصا لو مالتيبل بالشكل ده. يعني لو مالتيبل لونجيتيودينال ريدجنج، انا في الحقيقه بشوف ده في اللايكن كتير جدا، بشوف ده في الدريير، وممكن الروماتويد زي ما انا كاتب اهو، وممكن جاست فيسيولوجيكال وبيظهر مع السن. لكن لو هو جاست وان جروف في السنتر ده سوليتري يعني، ده انا على طول بفكر في الميديان نيل ديستروفي او في الهابت تيك ديفورميتي. دول اكتر حاجتين واكتر سببين في القصه دي. الهابت تيك اللي هو كده، تلاقي الولد بيعضعض بالناب بتاعه ده في الضافر ومتعود على كده، فمع الوقت بيبدا يحصل الجروفنج. او الميديان نيل ديستروفي اللي احنا بنسميه ميديال نيل كاناليفورم ديستروفي اوف هيلر، ده الاسم الطويل بتاعه. ماشي، ازاي نفرق بينهم بقى؟ بصوا كده، دي كانت حاله جايه لي، والولد ده ميديان نيل ديستروفي وانا صورته اهو. بيبقى دايما بايلاترال ودايما ساسين ديجري يمين وشمال، تحس ان الدرجه متقاربه، وتبص على الكيوتيكل والبروكسيمال نيل فولد تلاقيهم سلام الى حد كبير. لكن الهابت تيك وتشك فيها لما تلاقي اللاترال نيل فولد والبروكسيمال نيل فولد فيهم كراكس، فيهم دراينس، فيهم انجريز، يبقى الولد ده ايه؟ من النوع اللي هو بيعضعض او عنده الحاجه كده زي الاونيكوتيلومانيا ولا حاجه. طيب نرجع تاني مرجوعنا، يبقى احنا بنتكلم على مستوى السيرفيس بتاع النيل، وقلنا اول علامه مرضيه بنهتم بيها جدا هو البوز لاين، اللي هي لو زادت يبقى اسمها الاونيكوماديسز. تاني علامه مرضيه الخط العرضي ده، لو بقى خط طولي يبقى اللونجيتيودينال ريدجنج، ده موجود لو مالتيبل في اللايكن، موجود في الدريير، موجود مع الفسيولوجيكال ان سام بوبيوليشن مع الالدرلي، وموجود لو هو سوليتري اكتر مع الميديان نيل ديستروفي والهابت تيك ديفورمتي. طيب بعد كده البيتنج ده يمكن اكتر علامه بنشوفها في السورايسيس. يعني the most sensitive nail sign for psoriasis sensitive هو النيل بيتنج، مش سبيسيفيك. يمكن السبيسيفيك حاجات تانية زي الاويل دروب ساين، او نلاقي السب انجوال هايبركيراتوزس، يمكن دول اكتر سبيسيفيك للسورايسيس. لكن سنسيتيف يعني موجود بشكل اقوى في معظم المرضى. وهنا لازم نسال سؤال، الفرق بين السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي، في حد عارف الفروقات بينهم؟ يقولهم لي كده على الشات. يعني ايه sensitivity ويعني ايه specificity، ويعني ايه sensitive test ويعني ايه specific test، او sensitive sign specific sign؟ ما هو لازم برضو نتكلم في الامور دي. حد عارف ولا اقول؟ السنسيتيفيتي دليل على البوزيتيفيتي. لا مش كده. ها، يعني لما اجي اضرب لك مثال هقول لك السبيسيفيك باثوجنومونيك والتانية العكس. sensitive is good negative، الناس بدأت ايه؟ sensitive is good positive. ايوه كده يا دكتورة فاطمة، شاطر. دكتورة فاطمة مجدي قالت لك هو good positive، وده كلام حقيقي. فهو السنسيتيفيتي هو الابيليتي of the test to catch the positive cases. على سبيل المثال يعني هو هضرب لك مثال تقريبي. لما اجي اقول لك الاي ان اي في اللوبس بيبقى بوزيتيف في 90% من الحالات، فيبقى الاي ان هنا سنسيتيف لللوبس على سبيل المثال. فبالتالي الاي ان اي هنا هو سنسيتيف تيست ولا سبيسيفيك تيست لللوبس؟ لا هو سنسيتيف، لان هو موجود في 90% من الحالات. فلما الاقي ان ايه بوزيتيف
اكيد انا هبروسيس فيرذر مع الحاله، لكن هو لان بوزيتيف في امراض تانية، يعني بوزيتيف في البريجننسي، وبوزيتيف في السيستميك سكليروزس، وبوزيتيف في حالات تانية كتير زي الميكسد كونكتيف تيشو ديسيز، فبالتالي مش هيبقى سبيسيفيك على اللوبس. يبقى الابيليتي of the test to detect the positive case هو ده اسمه sensitivity او sensitive test. طيب السبيسيفيسيتي هو الابيليتي of the test to catch the negative او to exclude the negative cases. بمعنى لما اجي اقول لك في اللوبس الانتي سميث، الانتي سميث لا هو مور سبيسيفيك لل اي، لانه وانس انتي سميث وانس ال اي، لما الاقي انتي سميث خلاص لا هو شارب ديسيز ميكسد كونكتيف تيشو يعني، ولا هو ديرماتومايوسايتس ولا سيستميك سكليروزس ولا اي حاجه ثانيه، لقيت انتي سميث ده ال اي بس. فهي دي الفكره. فانعكاسا على كلامنا النيل بيتنج سنسيتيف للسورايسيس جدا، يعني معظم حالات السورايسيس تلاقي بيتنج، وهعرفك ليه دلوقتي. لكن مش كل الحالات هلاقي الاويل دروب ساين او السب انجوال هايبر كيراتوس. البيتنج ده بيتكون ليه؟ تاني ارجع لفكره المصنع او المكنه وخط السير وخط الانتاج. المكنه دي بتهايبر بروليفريت وبتنقسم لخلايا دي نيوكلييتد او انيوكلييتد، مفيش فيها نيوكليوس مره واحده، وابرابتلي هنا ابرابتلي في الخط ده، فيقوم ايه ان عفوا في الخط ده انا اسف اللي هو بدايه النيل بليت، بيبدا ان ما بعد الخط ده او الزون ده بيحصل sudden keratinization وان السيلز بتلوز النيوكلياي. حلو كده. لو في بعض النيوكلياي عفوا بعض السيلز انا اسف احتفظت بالنيوكلياي بتاعتها وما فقدتهاش ومشيت مع الخلايا اللي بدون نيوكلياي في النيل بليت، بعد فتره بتفقد النيوكلياي فبتعمل البيتنج ده. انا جايب لكم صوره هايله قوي بتشرح الكونسبت ده اهو. المفروض ان انا في الزون دي هنا مطرح السهم هتنقل من الخلايا اللي هي نيوكلييتد للخلايا اللي هي الاستراكشرال وما فيهاش نيوكليوس وكومباكتد علشان تكون النيل بليت. في الحته دي اللي بيحصل ان انا بيبقى عندي زون او سيجمنت لبعض الخلايا ستيل فيها نيوكلياي هنا اهو، بتبقى نيوكلييتد سيلز، واول ما تطلع للانفايرومنت هنا تبدا تلوز النيوكلياي او السيلز دي تبدا يحصل لها شيدنج او شريدنج اوت، فبالتالي بتبدا تعمل لي بانشنج كده في النيل بليت ويتكون النيل بيتس. تمام. طب وليه ده بيحصل؟ لان الخلايا هنا اللي في النيل بليت لازم تبقى بالشكل ده، تبقى خليه مفلطحه وكومباكت وجواها كيراتين. المفروض ما تبقاش خلايا بالشكل ده متدلعه وجواها نيوكليوس، اول ما تواجه البيئه هتقع، هيحصل لها شريدنج وهتسيب مكانها الحفر. يبقى هنا احنا عرفنا النيل بيتنج ازاي، الباثوجينيسيس اوف نيل بيتنج. بذمتكم سهله ولا صعبه؟ اعيدها ولا ما اعيدهاش؟ علشان في ناس بتبقى مش فاهماها، حافظه الكلمه النيل بيتنج سببه ايه؟ سببه الباراكيراتوزس. ايوه يعني جه ازاي؟ واقعد اتناقش مع الممتحن كده في الامتحان الاقيه مش فاهمها. تاني هنا عندي نيل ماتريكس في الجزء ده. النيل ماتريكس ده بتبقى هايبر بلوريفريتنج سيلز ونيوكلييتد سيلز، وباجي عند لاين كده او زون او فرنج شبه الادمسونز فرنج في الهير فوليك، بيحصل sudden كريتينيزيشن، يعني الخلايا ما بعد هذا الزون بتبقى مش نيوكلييتد خالص، بتبقى بالشكل ده علشان تكمل النيل بليت. حلو كده. اللي بيحصل في البيتنج انه مجموعات خلويه فيها نيوكلياي ستيل بدنها موجوده وترابد وسط السيلز اللي هي دي نيوكلييتد او انيوكلييتد. فبالتالي بعد فتره اول ما تيجي الانفايرمنت على النيل تبدا تلاقي المجموعات الخلويه دي حصل لها شريدنج بره ووقعت، لان هي مش مواكبه لظروف المكان ولا الاستراكشر بتاع المكان فبتقع، فبتسيب لي مكانها بيتنج. سهله. طيب على حسب البيتنج ده انت كمان لازم توصفه، يعني تاني اعيدها تاني. يا لهوي اسود، هي مش مفهومه للدرجه دي؟ معقوله يا جماعه؟
لا ده هند بدري بتقول عيدها تاني. يا هند لا ده انت شاطره يا هند. تاني قديمه الجمله. طيب خلاص ماشي. طيب يا هند ماشي خلاص. على حسب الباترن بتاع النيل بقى بيتنج ده بنقسمها، هل ده كورس بيتنج ولا فاين بيتنج. كورس يعني زي ده، يعني النقر بتاعت البيتنج واسعه وعريضه، ولا فاين. الفاين بيتنج ده او السمول بيتنج، وعاده ما بتبقى ريجولر بتبقى موجوده اكتر في الالوبيشيا اريات، ولو لارج وكورس بتلاقيها في النيل سورايسز اكتر. طيب هل ده يعني مطلوب؟ هو توصيف دقيق، فبالتالي ممكن يعرفك خبايا الامور. بمعنى لما تيجي في ال20 نيل سندروم، وانا هجيبها كمان شويه، افتكر المنظر ده، شوف المنظر ده، ولما اجي اكلمك على تراكونيكيا هنجمع المنظر ده. تحس ان الجلد كده هو بيتنج، بس من كتر ما البيتنج كتير تحس ان الجلد كانه هيتصنفر او بدأ يخش مرحله الصنفره، النيل بليت عفوا. افتكر بس المعلومه دي وهبقى ارجع لك ليها تاني. دي حاجه اسمها الاونيكوريكسز، وده معناه ان بيبقى النيل بليت فيه بريتلنس وفيه لونجيتيودنال ديستراكشن وفيه دامج. ده طبعا بيبقى عاده دامج في النيل ماتريكس هنا، وعاده المنظر ده بيبقى اوكيوبيشنال، بيبقى العيان ده شغال في البويه ولا في الزيت ولا ما تعرفش، النيل ماتريكس عنده فعلا حاصل فيه دامج وكيميكال دامج، عشان كده دايما عينك على هذا المكان. طيب انا عايز بقى اوصف دي، ايه ده؟ ايه اللي انا كاتبه ده؟ ده كلام مهم جدا. لسه قايل عليه دلوقتي، اللي هو التراكونيكيا. التراكونيكيا هو تقدر تعتبرها نيل بيتنج اكساجريتد قوي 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 قوي، يعني نيل بيتنج سمول وريجولاري ديستريبيوتد لدرجه ان كانك جايب النيل مصنفره. يعني هو النيل بليت كده كانه متصنفر، او كانك جايب حته صنفره ومخشينه بالمنظر ده. والمنظر ده لما انا اشوفه بالتراكونيكي، اول سبب تحطه هو اسباب النيل بيتنج اللي انا لسه قايلها، اللي هو السورايسيس يعمل كده، والالوبيشيا ارياتا تعمل كده، واللايكن بلانس والاكزيما برضو من ضمن الاسباب المكتوبه. لكن اشهر سببين في الحقيقه في تراكونيكيا، واللي معظم الحالات اللي انا شفتها كان بسببها، رقم واحد الوبيشيا ارياتا، رقم واحد، ثم السورايسيس، ثم السورايسيس. طب ليه الالوبيشيا ارياتا؟ لان ليه الاول وليه هي اكتر حالات؟ لانها بتعمل المنظر ده اللي هو الفاين فاين بيتنج سمول وريجولار ديستريبيوتد. عاده الكورس ديستريبيوشن للنيل بيتنج ممكن يوصل لك للتراكونيكيا برضو، بس عاده بيبقى مع سب انكوال هايبر كيراتوزس شويه ومع حاجات تانية. فيمكن اكتر الوبيشيا ارياتا بالذات لو هي سيفير، ودي من الباد بروجنوستيك ساين، وممكن تابجريد العيان بقى لما يسمى بال20 نيل ديستروفي سندروم، اللي هو في حالات كتير منه بتبقى انهيرتد، والحالات الاكوايرد قلنا الارياتا والسورايسيس. طيب لسه مستمرين في النيل بليد سيرفيس، وقلنا ان احنا لو لقينا لونجيتيودينال جروفنج في النص كده قلنا ايه؟ قلنا خلي بالك ده الميديان نيل ديستروفي، صح؟ وقلنا الهابت تيك ديفايس، الهابت تيك ديفورميتي عفوا. ولكن ما تنساش لو البروكسيمال نيل فولد دايما عينك عليه، اذ لربما يكون هنا في تيومر او وورت او اي حاجه، اي ماس تضغط على النيل بليت اثناء تكوينه وهو طالع من الماتريكس وتعمله بالشكل ده. فهنا شايفين انتوا النيل ماتريكس، النيل ماتريكس هنا واضح انه فيه سويلنج، يطلع بقى فايبروما، ميوكاسيست، او فايبروكيراتوما، او حتى وورت، كل ده وارد، او BCC، كل ده وارد. خلاص، ويخلي لك النيل بليد بالشكل ده. امتى تفكر ده؟ لو حسيت ان الجروفنج ده بيزار واسع شويه وريليتد لماس في النيل فولد. دي الاشكال والمسطحات الطبيعيه للنيل بليت. يعني النيل بليت في الفينجر نيلز هنا بتلاقي اللونجيتيودنال اكسس وبيبقى واخد شكل المربع ده،
في التو نيل بيبقى العكس، عكس الشكل، بيبقى مستطيل اكتر، وبيبقى الاكسس بتاعه from right to left بالشكل ده كده. طيب ليه بنعرف ده؟ عشان ده الطبيعي، ده النورمال. تقوم لما تشوف الاب نورمال تبدا تعرف، يعني زي ما تشوف حالات المايكرونيكي، ودي بنشوفها كتير على فكره. في منها حالات كونجينيتال بيبقى طبيعه البني ادم كده، وفي منها حالات ان هي بتبقى اكوايرد. والاكوايرد دايما نشوفها في الانفلاماتوري ديرماتوزيز اللي ممكن تاثر على البروكسيمال نيل فولد، زي اللايكن، زي البيمفيجس، وممكن لو في تروما كمان. طيب اب تو حته الانونيكيا دي كمان انا يعني ساعات بشوفها، ولسه شايفها في الحقيقه في حالات الابيديرمولايزس بولوزا. يعني انا لسه شايف حاله ابيديرمولايزس بولوزا فيها انونيكيا، النيل بليت مش موجود اصلا، من كتر الانفلاميشن والدستراكشن اللي حصل في البروكسيمال نيل فولد والاندرلاينج ماتريكس، ما بقاش فيه نيل بليت اصلا. فانت عندك المايكرونيكيا اب تو انونيكيا. هنا العكس، الماكرو، اكيد لو شفت المنظر ده اكيد ده سندروم ده. يعني انا لو شفت المنظر ده كده ابدا افكر في الكليبل تروني سندروم، افكر في البروتياس سندروم. ارجعوا واقروا الكلام ده يا جماعه، وده موجود في الجينو. طيب لو موجود كمان موصوف في نيوروفايبروماتوزس، لو انا عندي البلكسي فورم نيوروفايبرومز، ممكن تعمل لي نوع من انواع اليونيلاترال اليفانتيزس كمان، تخلي الرجل ضخمه كده، تخلي الدراع ضخم ومعاه النيل بليت بتاعه. وممكن يبقى الحاله ايزوليتد، ونسميها في الحاله دي ميجا داكتيلي، او داكتيلوميجالي او ماكروميليا. كل دي سيرونيمز للحالات اللي هي الجيناتيك او الانهيرتد، وبتبقى ايزوليتد. لكن ما تنساش والنبي السندرومز. الكويلونيكيا ده في الكومن براكتس بنشوفه كتير، ده وصف، ده مش تشخيص، ده وصف، والوصف ده بينعكس او بيندرج تحته امراض كتير. طب يعني ايه كويلونيكيا؟ يعني الكيرفيتشر الطبيعيه اللي موجوده في النيل بليت اللي هو كونفكس تو اب، ده بيتعكس، بيبقى ايه؟ بيبقى كونكيف تو اب، يعني عكس الطبيعي. بدل ما ضفرك عامل بومبي كده بالشكل ده، لا ده هو عامل كونكيف. ده بنشوفه كتير جدا في اسباب زي الايرون ديفيشنسي انيميا، وزي المال نيوتريشن، وفي السيلياك ديسيز. احيانا اوكيوبيشنال برضه نشوفه، وبرضه احيانا نشوفه في ال اي والسورايسيس واللايك. لكن في منه حالات فيسيولوجيكال بالذات برضه نشوفها في الاطفال. يعني البيدياتريك جروب تجي لنا والكويلونيكيا ده موجود، ما تنزعجش قوي. ساعات بيبقى موجود في البيك توز، وساعات يبقى فيسيولوجيكال ويتحسن مع السن. تمام. لكن دي اسبابه فيسيولوجيكال، نيوتريشنال، كيوبيشنال، وانفلاماتوري او الامراض. في حالات مذكوره من الاتيبيكاليتي في الكويلونيكيا، يعني حته السبوننج اوف نيل بليت، او اللي هو الكونكيف اب ده، ممكن تلاقيه مثلا ايه سبليتد، يعني كأن في حاجه في النص عاليه، وهنا سبوننج وهنا سبوننج. طيب وده موصوف فين؟ موصوف المنظر ده في الهيدروتيك اكتوديرمال ديسبليزيا. طيب وفي كمان السريتد، يعني بيبقى في سبوننج بس في تعاريج ترانسفيرس بالشكل ده، وده بيبقى سندروميك اكتر. طيب لو الكيرفيتشر بتاعه النيل، احنا قلنا ان هو الطبيعي بيبقى فيري سلايت كيرفيتشر من البروكسيمال للديستال اند، وفيري سلايت كيرفيتشر من الرايت تو ليفت او من الليفت تو رايت. لو الكيرفيتشر ده زاد بقى من الرايت تو ليفت يبقى اسمه البنسر نيل. والبنسر نيل اسم توصيفي على اسم الآلة. شفت البنسر؟ وكأن ده النيل بليت، المنظر ده شايف اهو شبه البنسة تماما، النيل بليت ضاغط على اللحم اللي تحته وعامله بالشكل ده. يا ترى ايه اللي يخلي الضافر ياخد الشكل ده؟ اكيد ممكن يكون في underlying growth هنا، يعني السب انجوال اكزوستوزس. وممكن يكون ده حاجه من اللي بتيجي في الاوستيو ارثرايتس. يعني ممكن نشوف المناظر دي في الروماتويد ارثرايتس، وان كان الروماتويد ما يجيبش الديستال انترفلانجيال، يجيب البروكسيمال، لكن تشوفه اكتر في الاوستيو ارثرايتس
نفسها. طيب اللي هو الخشونه يعني لما بتيجي في السن الكبير، ممكن هيريداتري، ممكن تينيا انجوام ليت ستيج تعمل المنظر ده، ممكن ريليتد للكانسر في بعض الحالات ريبورتد بالكانسر، وبيقال انه البيتا بلوكر ممكن تعمل ده. فتقدر لما تشوف البنسر نيل يا ريت تفحص عيانك كويس لحسن يكون في اندرلاينج مالجنسي ولا حاجه، او يكون في لوكال مالجنسي كمان او تيومر. الدوليكونيكيا ده معناه اللي هو ان الضافر طويل جدا. النيل بليت شايف حجمه عامل ازاي؟ وهو في الحقيقه بيبقى ريليتد للفالنكس نفسها، ان الفالنكس كلها كبيره، وده يتشاف في الاهلر دال سندروم قوي يعني خالص، والمارفانويد بودي هابيتس، الامراض اللي تعمل مارفانويد بودي هابيتس. وهنا السؤال، ايه هي الامراض اللي تعمل مارفانويد بودي هابيتس؟ يعني حد يجاوب. انا كاتب لكم هنا واحد منه مرفان، المرفان سندروم ده معروف، وده يعمل لك مارفانويد باتي هابيتس اللي هي ايه؟ العين يبقى طويل طول، السبان اكتر من اللونجيتيودنال اكسس بتاعه، عنده هاي ارشد بالت. الناس الشاطره بيقول لك ايه؟ الهوموسيستينوريا. ماشي، وايه تاني؟ ايه مرض تاني يعمل المارفانويد؟ ومذكور في الجلديه، بس مذكور بشكل خفيف كده، يعني في ناس اصلا ممكن ما تبقاش مايندد بيه او ما شافتوش. المن، من ده جمع مان، من شاطره، ده في ناس شاطره قوي اهو. من 1، بس هي مش من 1 على فكره، هو من 2 بي ان لم تخن الذاكره. ما هو في من تايب 1 وفي من تايب 2، وتايب 2 دي في منها تايب 2 A وتايب 2 B. ان لم تخن الذاكره كان المن تايب 2 B اللي هو بيكون معاه الاستياتوسيستوما مالتيبلكس، وبيكون معاه ميوكوسيلز وحاجات كده، وبيكون معاه مارفانويد بودي هابيتس. والمن اختصار لايه؟ مالتيبل اندوكراين نيوبليزيا. بس في ناس شاطره والله هنا ما شاء الله عليهم. طيب العكس هو البراكونيكيا، او اللي احنا نسميه الراكت ثumb. تمام، ودوت يعني بيكون عاده هيريداتري ديفكت يعني. مش مهم قوي ده، لكن عجبني قوي ده وانا بقلب في الكتب كده، اللي هو روبنشتاين تايبي سندروم، او بيسموه متلازمه الابهام الكبير. وده عاده بتبقى سندروم فيها شورت ستيتشر وفيها لو اي كيو وديستنكتيف فيشيال فيتشرز وحاجات كده وبرود ثumb. فيعني حتى الصوره دي انا جايبها من على النت في الحقيقه للمرض ده. الباروت بيك نيلز دي من الحاجات المهمة جدا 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 من هنا للصبح، لأن في أمراض كتيرة بنشوفها. الباروت بيك يعني زي البغبغان، يعني النيل بليت طلع وطال طال طال وأخد الكيرفتشر ده، ليس لإلا إن البلب اللي تحت هنا حصل له أتروفي. يعني هنا النيل بليت طالع وفي نيل بيد وفي بلب بقى، البلب اللي هو ده هو، البلب ده بيحصل له أتروفي. فلما يحصل له اتروفي الدعامات بتاعه النيل بليد بتروح، فالنيل بليد بي اوفر كيرفيت. حلو. ايه اللي يعمل ده؟ اكيد اكيد عمرك ما هتنسى الامراض اللي بتعمل اتروفي في البلب، وعلى راسها السيستميك سكليروزس والميكسد كونكتيف تيشو ديسيز. دي امراض بتعمل رينود فينومينون وبتعمل اتروفي في البلب، تلاقي البلب هنا اتروفايد. فده ما تنساهاش، سهله. اكيد لو انا عندي continuous inflammation وريزوليوشن، انفلاميشن وريزوليوشن، يعني البورفيريا، حط البورفيريا فيها بالذات الجماعه بتوع البورفيريا كيوتينا تاردا اللي بتيجي مع الليفر كمان ديس اوردر، اللي هو عنده البروتين ميتابوليزم ده فيه مشكله، فالريجنريشن بتاع التيشوز اصلا عنده فيها مشكله. شايف انت الباين جيمز سندروم؟ ده اسم الراجل العالم اللي بدأ، كان في بيبر باسمه على فكره، وان لم تخن الذاكره 2013 او 2008 والله ما انا فاكر. هو باين جيمس ده انا قريت البيبر دي. هو قال لك الناس اللي بتسطر الكوكايين زي الصوره اللي انا كاتبها دي، بيبدا
يحصل لهم البرنيوزس والبالب اتروفي والباروت بيك نيل اللي هو الكوكايين ادكشن، بدأ يلاحظ ده عندهم يعني. فعشان كده اللي هو، وطبعا بيحصل لهم كمان مايوكارديال انفاركشن بسبب الفازو كونستريكشن اللي بيحصل للبلاد فيزلز في الهارت. ده الباروت بيك. الاونيكو اتروفي. الاونيكو اتروفي ده يعني خلاص النيل ماتريكس من كتر الدمج اللي فيه وعدم مقدرته على صناعة نيل بليت أصلا. ومش كده وبس، ده بيحصل structural deformity في الاباريتس، وبيحصل advancement للبروكسيمال نيل فولد على حساب الماتريكس والاندرلاينج نيل بليت والنيل بيد. فبيحصل تريجيوم عنيف في البداية، ونهاية التريجيوم ده بتلاقي اونيكو اتروفي. يعني الموست ادفانسد فورم اوف تريجيوم ممكن يبقى اونيكو اتروفي، عشان كده بنشوفه في اللايكن بلانس كتير. الباكونيكيا كونجينيتا، ياه المرض ده. يعني كلمة باكونيكيا ده توصيف أصلا للنيل بليت بالمنظر ده. تطلع كونجينيتا ولا مش كونجينيتا ده حاجة تانية معايا. يبقى أنا لما أشوف المنظر ده، اللي هو إيه المنظر ده؟ بيبقى نيل ثيكنينج، والنيل بليت ترانسبيرنسي ده مش موجود ومش قائم، وبالتالي بشوف الضوافر كأنها أوبيك واخدة شوية يلوش أو جرينش هيو مع سب أنجوال هايبر كيراتوزيس. هو ده اسمه الباكونيكيا، وعادة بيصيب الأظافر كلها، ما بيجيش في ظفر واحد. الباكونيكيا في الأوتوزومال دومينانت فورم، وفي اللي هو ممكن تلاقيه بقى أكوايرد باكونيكيا، يعني في حالات أكوايرد باكونيكيا. لو طبعا كرونيك اند ادفانسد كيراتوديرمز، وعفوا انا اسف، الاكوايرد كيراتوديرما دي بنشوفها مش في البيدياتر جروب، بنشوفها بعدين في السن الكبير، وبتبقى حالات اكوايرد على فكره، اكوايرد باكونيكيا، وفي حالات ريبورتد بده. لكن السندروم الشهير هو الباكونيكيا كونجينيتا، اللي احنا بتتسألوا بقى في الام سي كيو وايه الترايات بتاعه. هتقول ان في بلانتر كيراتوديرما والناتال تيس والاورال ليوكو كيراتوزس، وان هو على ما نتذكر كلنا بيبقى له تو سب تايبس، اللي هو الجاكسون لولر واللواندويسكي تايب. جاكسون لولر تايب واللواندويسكي تايب ده اللي هو كيراتين 16 وكيراتين 17. طيب ده الباكونيكي. الاونيكو جرايفوزس، الحالات دي انا بشوفها، يعني شفت في حياتي كده بتاع حوالي 10 12 حاله بصراحه، تبقى حالات ميزرابل جدا، ما بشوفش منها كتير بس شفت لي بتاع 10 12 حاله. الاونيكو جرايفوزس ده توصيف اللي هو بيبقى uneven thickened curved painful and tender nail plate. يعني مش مجرد التعريف اللي انا كاتبه ده، كمان في tenderness، ان المريض متألم بشكل كبير جدا، والنيل بليد بيطول وبتلاقيه انحنى كده، يعني بدل ما هو طالع في امان الله تلاقيه طول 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 ولف وانحنى. ودايما الكلر بتاعه بيبقى لون زيتي كده، لون زيتي يعني جرينش او داركش جرينش يعني. من اشهر الحاجات اللي تعمل الحدوته دي الاند ستيج بتاع الاونيكومايكوزس. يعني لو لونج لاستنج نيجلكتد اونيكومايكوزس يعمل لك الكلام ده. لكن الكلام ده موصوف في السيفيلس، وموصوف في السورايسيس، وفي البنفيكس كمان، كل ده موصوف. موصوف بقى في الهوملس والناس اللي عندهم ديمانشيا ويحصل لهم ريبيتد تروماز، وفي النيل بليت ومفيش هايجين وكلام من ده برضو موصوف. وموصوف في امراض بقى زي الاليفانتيسيس والانيوريزم والحاجات دي. يبقى دي الثلاث مجموعات المرضيه اللي ممكن يظهر فيهم. احنا ممكن نجيب بس البريفيوس اهو عشان الناس ما شافتهاش. يعني ممكن الامراض دي، بس ما تنساش الاونيكومايكوزس موصوف كتير في الاونيكومايكوزس، والسيفيلس والسورايسيس، كل ده في الليترشر مكتوب. الهوملس بقى والناس اللي عندها ريبيتد ترومز وديمانشيا وحاجات من دي ماشي، وكمان في الاليفنتيزس والانيوريزم
والفاريكوز فينز والحاجات دي. ده كل يوم بنشوفه، الاونيكوسكيزيا لاميلينا، ده كل يوم بتشوفه في العياده، ده المنظر ده. يا دكتور انا ضوافري مقصفه، ضوافري مرهقه، ضوافري بتتقصف لوحدها، اللي هو اللاميلر سبليتنج. تيجي تشوفه كده تلاقي الايه الضافر كانه طبقتين، تمام، وتضطر تعمل له تريننج البنت وتجيب المبرد عشان تبرده، علشان تلغي الايه الفروقات دي. اكتر حاجه بنشوفها في ستات البيوت اللي ايديهم في الصابون وايديهم في الكيمياء وريبيت التروما وبيغسلوا بيعملوا اونيكوسكيزيا لاميلينا، وتلاقي على طول الروشتات طالعه اكس، خد بايوتين، خد مش عارف ايه. ماشي مفيش مشكله، بس لازم تراجع اللايف ستايل بتاع العيان، واذا هي ما بتحطش جوانتي في شغل البيت لازم تحط جوانتي، وهكذا. فموجوده جدا في الستات بالذات الهاوس وايفز فعلا. في حاجه اسمها الالكونكس. الالكونكسس ده اللي هو حاجه مميزه قوي، كانك واخد بنش في النيل بليت. متخيل شكل المنظر عامل ازاي؟ يعني وده طبعا مع التحرك، يعني هو متبنش هنا، وبعد فتره صوروا له ضفره تاني، فالنيل بليت اتحرك بنفس البنش بتاعته لهنا. المنظر ده هو حاجه واحده، الكونكسز. واللي يعمل الالكونكسز موصوف في السيفلس وفي الرايتر، وبرضه موصوفه في السورايسيس الحكايه دي. اونيكولايسيس من الحاجات المهمه جدا. الاونيكولايسيس ده معناه دايما بشبه النيل بليت زي كبوت العربيه، لازق في الموتور كده بهوك من تحت. لو الهوك ده باظ ولا حصل حاجه ولا الميكانيزم فتحه باظ، تلاقي ان الكبوت ايه فتح. فالنيل بليت بيلوز الادهيرنس للاندرلاينج نيل بيد، فده بنسميه اونيكولايسيس. احيانا يبقى كومبليت واخد الضفر كله، واحيانا يبقى بارشيال بالشكل ده. بارشيال يعني ايه؟ الجزء الامامي للنيل بليت بس، لكن توتال او جلوبال في منه حالات كده. اسبابه حدث ولا حرج. لما تلاقي الاونيكولايسيس ده بتوع البطنه بيحبوا يسالوا فيه كتير، علشان امراضهم بتجيبه، اللي هو الكرونيك ليفر ديسيز يعمل ده، الثايرويد والثايروتوكسيكوزيس يعمل ده، اللوبس يعمل ده، البلاجرا ماشي، البارانيوبلاستيك لو في كانسر ماشي، كل ده يعمل، حتى الانيميا تعمل ده. لكن في حاجه اسمها ايديوباثيك اللي هي اليوكو اونيكولايسيس بارادونتيكا، ودوت بيحصل يعني all of sudden، وتلاقي ضافر من الضوافر كده عند الراجل او الست بدأ يبيض لوحده، ويقعد فتره ويتحسن، وبعدين يرجع بعد فتره تاني. فعلشان كده بيسموه بارا دونتوتيكا. فبالتالي ده بيبقى الايديوباثيك فورم بتاعه. ممكن برضو انفكشنز وبكتيريال، يعني الادفانسد فورم اوف اونيكومايكوزيس يعمل اونيكولايسيس اكيد، بسبب السب انجوال هايبركيراتوزيس حتى، بكتيريال وفيرال وكل ده مقبول. بص بص بص، الجلديه عندنا كل ده يعمل، كل ده يعمل، ومن ضمنها الاونيكومايكوزيس كمان راحت فين؟ يعني مكتوبه اكيد، انا يعني تلاقيني كاتبها. والريتينويدز تنط لك هنا تاني ممكن تعمل اونيكولايسيس. وخلي بالك من لستة الدراجز دي كلها، بالذات الناس اللي بتاخد البوفا. السب انجوال هايبركيراتوزيس بقى اللي هو التكتلات اللي بتنمو تحت النيل بليت، زي السورايسيس، زي البتريزس روبرا بيلاريز، زي الكرونيك اكزيما والاونيكومايكوس. ماشي. لا الاونيكوماديسيس ازاي؟ في فرق كبير. الاونيكولايسيس انا ما عنديش تو نيل بليتس، هو نيل بليت واحد وبشده كده لفوق بلاقيه بيتحرك. لكن الاونيكوماديسيس بيبقى واضح بعين المجرده ان في اولدر سيجمنت اوف نيل بليت وفي نيو سيجمنت، والاولدر سيجمنت دي بتبقى يلوش وديستراكتد وتحتها كمان دبرز، والنيو سيجمنت طالع من تحتها. فده حاجه وده حاجه. السب انجوال هايبركيراتوزيس طبعا دي الايه الحاجات اللي تعملها. اوعى تنسى الاونيكومايكوزيس، واوعى تنسى السورايسيس. الكرومونيكيا بدأ بقى يتغير لون النيل بليت، يعني جايبين لك هنا قوس قزح اهو، اللي هو النيل بليت ان هو المفروض ترانسبارنت، فبياخد شكل الاندرلاينج ستراكشر
فتلاقيه بالمنظر ده. لكن ازاي نفرق الالوان؟ هل اللون ده في النيل بليت ولا في النيل بيد؟ دي حدوته. يعني ممكن الاقي النيل بليت ده لونه مصفر مثلا، فهل الصفار ده حقيقة في النيل بليت ولا هو موجود ديبوزيشن تحت منه في النيل بيد؟ فدي وسائل تخليك تشوف الالوان كويس. اول حاجه لما تيجي تشوف بالدرموسكوب ما تضغطش بالدرموسكوب علشان ما تعملش بلانشنج للفاسكوليتشر. ممكن تعمل الترانس اليومينيشن يساعدك، يقول لك الغمقان ده جاي منين زي ما الصوره مبينه. ممكن في بعض الناس بتروح بعيدا، تقول لك تقص حته من النيل بليت وتحطها في الميه شويه في الصلاين وبعدين تطلعها تشوف اللون بتاعها عامل ايه. هل اللون بتاعها يلوش ولا ابيض؟ كمان الوودز لامب بينفع احيانا في الدراج انديوزد كلاريشن. يبقى دي بس وسائل كده تفرق لك ويتش اوف ويتش تقدر تستعين بيها. اسباب الكرومونيكيا اكيد يا دي حاجه اكسوجينس يا دي حاجه اندوجينس او ايديوباثيك. الاكسوجينس يا اما اوكيوبيشنال، ان العيان ده بيحط ايده في مواد كيماويه ولا حاجه، يا اما العيان المدخن دايما تلاقي النيل بليت بتاعه حاجه اسمها نيكوتين ستامبنج، اللي هو عفره النيكوتين ملونه ضوافر، يا اما فانجل او بكتيريال. علشان كده الاونيكومايكوزس الضفير بيلون بيبقى لونه اصفر او اخضر، والبكتيريال كمان اللي هو يعني اسمها ايه دي، اليلو نيل سندروم وعفوا الجرين نيل سندروم بتاعت السودوموناس دي، ما بتبقى الوان بتطلع لون وصبغات. البكتيريا دي بتبقى ديبوزيتد في النيل بليت. فكل دي الاسباب الاكسوجينس. الاسباب الاندوجينس بقى دي مهمه، ان الضافر ممكن يلون بسبب مرض داخلي زي الاكانثوزيس نيجريجانس وزي الفوجو سيلفاجيم اللي هو نوع من انواع الايه، البنفيجس، السورايسيس، الرايتر سندروم، البي ار بي اللي هي البتريازيس روبرا بيلاريز. كل دي امراض ممكن تؤثر على الوان الاظافر دي لو هي نقدر نقول. والتفسير بتاعها يعني بيبقى في الحقيقه مش قوي. في ناس بتعزيه للهايبر كيراتينايزيشن، في ناس بتعزيه للاوفر انفلاميشن، الله اعلم. طيب في طبعا سندرومات مشهوره قوي بالالوان بتاعها في النيل بليت. انا اخترت لكم منها الكرونكيت كندا سندروم اللي هي بيبقى فيها الانتايجو لايك ماكيولز وبيبقى فيها براونش بيجمنتيشن وفيها نيل ديسكلريشن ونيل بليت سيبريشن وشيدنج زي ما انت شايف كده. يعني تلاقي النيل بليت زي الاونيكوماديس بيقشر بالعرض وبيقع. وممكن تلاقي معاها الوبيشيا وممكن تلاقي كوبلستوننج كمان في الاورال ميوكوزا على ما اذكر، ووايتش ليجنز في الاورال ميوكوزا. كل دي اللي هي اسمها الكرونكيت كندا سندروم، ودي بتبقى لينكد لجي اي تي بوليبس. فلو يعني حظك وقعك في حاله برضو نشخص. اللوجير هانزيكر سندروم، خلي بالك بص بيبقى فيها نوع من انواع الميلانونيكيا، لونجيتيودينال ميلانونيكيا، ومعاها لينتجنز لايك ليجنز في الاورو اللي هو ايه الاورال ميوكوزا بتاعت اللبس دي. تمام. خلي بالك بقى المنظر ده احنا بنشوفه في البيتز جيكر سندروم برضو. علشان كده دايما انا جايب لك حته هارملس دي. لو انا شفت المنظر ده سيبك من نيلز، لو شفت المنظر ده في اللبس انا هشك على طول في البيتز جيجر سندروم واقول يا لهوي لحسن يطلع العيان ده ايه، انتستينال بوليبس تقلب بكانسر، او فرص الكانسر عنده عموما بتبقى عاليه. يعني حتى النون جي اي تي كانسرز بتبقى ريبورتد في البيتز جيكر سندروم. ففي سندروم تاني اسمها اللوجير هانزيكر سندروم بيسموها الايه البيناين ميرور اوف بيتز جيجر، يعني شبهها بس مش بتبقى لينكد لكانسرز ولا حاجه. بيبقى معروف عنها حته الايه الميلانونيكيا برضو او اللونجيتيودينال ميلانونيكيا. نيجي للليوكونيكيا، ودي بنشوفها كتير في البراكتس، بنشوفها كمان في البيدياتريك بوبيوليشن اللي هي الخطوط البيضاء اللي بالعرض دي.
في الحقيقه ده ترو ليوكونيكيا، لكن ممكن يبقى عندي apparent. المنظر ده انا جايبه فين من شويه؟ جايبه في الاونيكولايسيس. يبقى لو عندي اونيكولايسيس وفي هواء فراغ تحت النيل بليت، يعني النيل بليت مش نايم على النيل بيد على طول، وفي زي هواء او فراغ، هيديني apparent وايتش او يلوش كلر، فعشان كده بنسميه apparent ليوكونيكي. طيب والسودو، السودو ده بقى اللي هو لما يبقى عندي اونيكومايكوزس، اللي هو السوبرفيشال تايب بتاعه ده، اللي بيعمل تحس ان كأن ابيض وبودر كده على النيل بليت من بره، وده احد انواع الاونيكومايكوزس. يبقى سودو كاذب، اللون ده مش حقيقي، ده نتيجة وجود الفنجس. ابارنت ده برضه مش حقيقي، نتيجة الهواء اللي تحت النيل بليت ورفعته. والترو ده فعلا لون ابيض في النيل بليت بشكل حقيقي. ممكن يبقى توتال، ممكن يبقى سب توتال، ممكن يبقى بانكتيت، ترانسفيرس، ديستال، كل دي مواصفات لليوكونيكيا اللي هي ترو ليوكونيكيا يعني. طيب يا ترى الترو ليوكونيكيا دي بتيجي في امراض ايه بقى؟ ده مهم جدا. ممكن تيجي في الاطفال، في البيدياتريك جروب بنشوفها كتير، وعاده بتبقى سببها التروما او الريبيت التروما للنيل بليت، وده على عكس ما هو مذكور في الكتب. عفوا، ما هو مذكور في ادماغ الناس ان ده ضعف عام او نقص كالسيوم، او يقول لك ده الواد ايه، في ضوافر، في نقط بيضاء في ضوافره، ده ضعيف. لا، هي مش مكتوبه قوي في الحته دي. يمكن ممكن شويه لو الولد عنده سيكل سيل انيميا ولا حاجه، لكن ملهاش علاقه بفيتامين دي وما يشاع في هذا الامر. لكن ممكن لها علاقه بالريبيت التروما، عشان كده الاطفال بيبقوا اشقياء وبيلعبوا في الحاجات، ده وارد. الحاجات الدرماتولوجيكال مكتوبه قدامك اهي، الاريثيما مالتيفورمي، اللايكن بلانوبايلاريز موصوف فيها ده، الكوازاكي موصوف فيها ده، والسورايسيس والالوبيشياريات. والحاجات الميديكال كلها كوارث زي ما انت شايف، فما فيش فيها يعني حته ضعف التغذيه قوي دي. لكن ما تنساش بقى والنبي، الابارنت، واحد من ضمن الابارنت كوزس اللي هو الموهيرك لاينز، او التيري نيلز، او الهاف اند هاف. كل دي توصيفات للون ابيض فعلا في النيل، بس هوموجينس، مش حتت كده زي اليوكونيكيا، هوموجينس. ودي عاده بتبقى لينكد للايه، للكرونيك ليفر ديسيز والرينال فيليرز وحاجات زي كده. بس في حاجه اسمها اللونجيتيودينال زانزو ليوكونيكيا، يعني تلاقي لون ابيض على اصفر، ودي موصوفه في حاله واحده اللي هي الاونيكوما ترايكوما، موصوفه في ده، وده نوع من انواع البيناين تيومرز، فحبيت برضو اهو نحطها. ده مهم جدا، ده مهم جدا اللي احنا فيه ده، الهيموراجيك ميلانونيكيا. يعني انا لما اجي اشوف الضافر ملون ولون غامق دارك، انا هقول دي ميلانونيكي. تطلع بقى سب انجوال ميلانوم، ولا سب انجوال نيفس، ولا سب انجوال لينتجن، ولا هل ده سب انجوال هيموريدج، ولا كل دي احتمالات كتير جدا، ولازم بالدرموسكوب حضرتك تعرف. فالهيموريدج تحت النيل بليد ده ما يختلفش عليه اتنين دكاتره. اولا تشوفه تحس انه سريتد بالمنظر ده، يعني واخد السريشن باللونجيتيودينال سريشن بالمنظر ده، وده علشان البلاد فيزلز في النيل بيت بتبقى واخده هذا المنظر، فلما بيحصل هيموريدج الهيموريدج بيجي لي على هذا الشكل. كمان بيبقى احيانا تلاقي جلوبيولز بيبقى ليها سموث كونتور، خلاص، اللي هي نقطه الدم اللي تحت النيل بليت، وبتلاقي فيها الشيدز اوف كلر بتاعت البليدنج على فكره. يعني لو الموضوع فريش تلاقيه احمر، بعد كام يوم تلاقيه داركش، بعدين ممكن يبقى جرينش ويلوش، او في الميكس الكالر ده. فالسب انجوال هيمريدج لا نخطئ. لكن الميلانونيكيا اللي هو وجود صبغه، دي حدوته. واصحى بقى معايا في الحدوته دي، لان هي اخر حاجه واهم حاجه في النيل بليت، في النيل النهارده عفوا. الميلانونيكيا هي حاجه من اتنين، يا لونجيتيودينال تلاقيها بند واحد يعني يجي لك مريض ببند واحد في النيل بليت، ده تخاف منه على فكره،
يا اما مالتيبل، يعني هو عنده كتير واحيانا في كذا ضافر. المالتيبل ده ما بقلاش منه قوي على فكره، عاده معظم اسبابه حميده شويه وعلى راسها الدراج انديوست. لكن ركز معايا في السنجل باند ده، السنجل باند ده مشكله وحضرتك هتتصدر ليه. وكم المرضى اللي احنا بنشوفهم يوميا في الحقيقه في القصه دي، لان الوعي زاد قوي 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 بيها. ان يجي العيان يقول لك ده انا قريت على النت يا دكتور ان ده ممكن يبقى ورم او سرطان، ويجب ان تذهب لاقرب طبيب جلديه يفحصك بالدرموسكوب. الكلام ده بنشوفه كل يوم. ففعلا ما هي ممكن تبقى سب انجوال ميلانوما او ميلانوما انسايتو حتى. طيب ممكن يبقى هيماتوما زي ما قلنا، ممكن فورين بودي، ممكن يبقى ميوكاس سيست، ممكن بافن، ممكن سب انجوال وورد، ممكن كل ده. فبالتالي قدرتك على الدرموسكوب هنا مهم. طيب لكن المالتيبل اغلب اسبابه بتبقى دراج، واللوجير هانزيكر سندروم اللي لسه قايلها عليها من شويه، اللي هي البيناين ميرور بتاعه البيتز جيجر سندروم. وممكن تلاقي طبعا في البريست كارسينوما بتبقى بعض الحالات ريبورتد، يعني حاجه كده بره نيوبلاستيك، لكن اغلب الاسباب بتبقى حميده نوعا ما. طيب ده اللوجير هانزيكر سندروم، تلاقي في الاورال ميوكوزا بيجمنتيشن والنيل بليت بيجمنتيشن، واذروايز العين ده بيبقى كويس. عندي دايجنوستيك الجوريزم، رجاء احفظه وامشي عليه واعمل له ديلي براكتس. ديلي براكتس. اول حاجه انت بتكسكلود وجود البلاد، بتكسكلود وجود البلاد، وده لا يخطئ فيها اتنين اطباء على فكره. السريشن اللي احنا قلنا عليه والسموث كونتورنج والشيدز اوف كلر بتاعت الدم بتتشاف من اسهل الحاجات. يبقى ستيب نمبر 1 باكسكلود هل ده سب انجوال هيموريدج ولا ده ترو بيجمنت. ده الالجوريزم اللي انت بتمشي عليه. طيب لا، ده فعلا طلع ترو بيجمنتيشن. طيب هل البيجمنتيشن ده ناتج عن ميلانوسايت بروليفريشن ولا ناتج عن ميلانوسايت اكتيفيشن؟ طب ودي تعرفها ازاي؟ من درجه لون الخط اللي بتفحصه. بمعنى لو الخط اللي بتفحصه اسود اسود او براون براون، يبقى عاده ده ميلانوسايت بروليفريشن. لكن لو المجرد الخط لونه جرايش شويه، قد يكون ميلانوسايت اكتيفيشن فقط وما فيهاش بروليفريشن، وان كان لا يمنع يعني. واكم من حالات ميلانوما برضو بتبقى كده، بس يعني ممكن يبقى اكتيفيشن جاست اكتيفيشن، ودي حاجه حميده او نيفس او كده. طيب مشينا في سكه ان ده بروليفريشن. طيب هل البروليفريشن ده هل هو نقدر نقول يعني حاجه حميده ولا مش حميده؟ ازاي؟ على حسب الباترن والريجولاريتي بتاعت اللاين زي ما هنشوف. لو هو ريجولر وباترن واللون مثلا براون بلاك ومش عارف ايه، بس في يونيفورم في اللون، يعني الكالر يونيفورم واحد والباترن واحد، ما عنديش الايدج طالع من هنا والايدج طالع من هنا وكده، ما عنديش باندا رفيعه وباندا تخينه، باندا رفيعه وباندا تخينه، يبقى ده بناين. بناين واطمن وما اقولش ان ده ميلانوما. لقيت البندات واحده باندا رفيعه واحده باندا تخينه، او ان بيحصل بريفرال باليسيدنج كده، او في ديفرنت في الكالوريشن، ان هنا براون قوي وهنا براون نص نص، يبقى لا، دي حاجه مالجنت. مثال تطبيقي، لما بتيجي انت تشوف اللونجيتيودينال او السنجل باند ميلانونيكيا ده بعينك المجرده، هو بيبان انه خط واحد، لكن لما بتيجي تعمل له زومينج وبتعمل له كده بيبقى خطوط زي ما انت شايف. حلو. طيب الخطوط دي لو متقاربه عفوا لو تقريبا نفس، شايف ده قد ده قد ده، ومش كده وبس، تقريبا البوردر بتاع الخطوط دي نازل ستريت، ما فيهوش اي تلاعب، ما فيهوش اي انحناءات. يبقى كل ده ماشي مع البناين بروليفريشن. لكن المنظر ده، بص على النقيض هنا،
لا ده مش بناين خالص. ليه؟ باندا تخينه، باندا تخينه زيها او اتخن منها، وباندا رفيعه. وبعدين تيجي تلاقي هنا البريفرال بتاعه لا بص بص بص، نازل وبعدين قام ماشي طالع يمين، هنا نازل وبعدين لقيت حاجات هنا طالعه لوحدها، هنا غامق قوي وهنا فاتح، وهنا غامق هنا فاتح، يعني في تشيتس اوف كلر. يبقى الديجري بتاعت الكلريشن مش واحده، الباترن مش ريجولر، مش ده زي ده زي ده فتشك. انا مش بقول ان الباترن ده سليم 100%، ومش بقول الباترن ده خبيث 100%، لا، الباترن ده هتاخد له بايوبسي، الباترن ده مش هتاخد له بايوبسي. ركز. يبقى انا لما افحص هذا المريض اللي على الشمال والاقيه بالمنظر ده، هطمنه واروحه واقول له بعد شهر تجيلي، وبعد شهر تجيلي، يعني تعمل لي متابعه شهريه كده اول 3 4 شهور، واصوره واحتفظ بصوره وابقى قارنها. لكن المريض ده اول ما اشوفه اقول لا حضرتك مش هتطلع من باب العياده، وهنعمل لك بلوك انستيزيا، وهناخد لك حضرتك بايوبسي من هنا. ليه؟ حاكم والله احنا شاكين في ميلانوما، لازم ناخد بايوبسي، او تحولوا لحد بيفهم في الدرماتولوجيكال سيرجري وياخد بايوبسي. حلو. يبقى انا لا حكمت انه هنا 100% دي ميلانومز ولا دي نيفاي او بروليفريشن بناين بروليفريشن. انت بتسجست، وهو ده اهميه الدرموسكوبي، انه بيقول لك الحاله اللي تروحوا وتري اشور، والحاله اللي لازم تعمل له بايوبسي. هم اخترعوا الدرموسكوب لكده، وانا برضو شرحت المحاضره اللي فاتت ان الدرموسكوبي فيه حته البولارايزد لايت، وقلنا حته البولارايزد لايت دي معناها انه ضوء موحد الاتجاه، هو مش كلوميتد طبعا زي الليزر، بس هو موحد الطول الموجي وفي اتجاه واحد اكيد. يعني يوني دايركشنال، يعني الاطوال الموجيه بتاعت خيوط الضوء مش كل واحد ماشي في اتجاه، لا ده هو ماشي في حته واحده، عشان لما ينزل على تيشو جزء منه يخترق الاندرلاينج ستراكشر ويلف لفته ويرجع يرد العين الاكزامينر فيشوف الاندرلاينج ستراكشر. على عكس الضوء النون بولارايزد اللي هو بينزل كله بيرد في عينك، وبيحصل حاجه اسمها السيرفيس جلير اللي ما تشوفش حاجه منها. بس كده. كده احنا خلصنا النيل كورس، واي سؤال لحضراتكم بقى انا معاكم، ومعلش اعذروني على التقصير، انا فعلا تعبان جدا جدا في حاله اعياء يعني. فدعواتكم. ان شاء الله الاسبوع الجاي احنا هنشرح باثولوجي باذن الله، نرجع بقى للباثولوجي، وبعد ما نخلص الباثولوجي نرجع للثيوريتيكال ونرجع للكلينيكال. خليكم معانا على جروب التليجرام. برضو احنا بنناقش الحالات على جروب التليجرام، بس اول ما ربنا يديني شويه وقت كده بفتح وبحاول ارد. نشوفكم على خير ان شاء الله الاسبوع الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.